السلام عليكم ورحمة الله لكل المشاهدين الكرام. سجلنا ارتفاع في سعر الأورو اليوم في السوق الموازي. راح نقدم لكم سعر اليورو اليوم في الجزائر سكوار 6 أفريل 2023 بالجزائر العاصمة سوق سكوار، ومن بعدها في بقية الولايات السوق الموازي. ادعمونا بلايك واشتراك حتى يوصلكم كل جديد، واللي عنده إعلان بيع أو شراء أو يعرف السعر في ولايته يكتب لنا في التعليقات ويذكر الولاية حتى يستفيد الجميع من كل الولايات وراه مشكور. نبداو بسعر الأورو اليوم في الجزائر العاصمة سوق سكوار دار 2,240,000، هذا السعر الأكثر تداولا، فيه ارتفاع بعد ما كان 2,230,000، ارتفاع 100 دينار. أما البيع ارتفع إلى 2,255,000 للمئة أورو. أما في بقية الولايات كاين ارتفاع، راح نخبركم بالأسعار في نهاية الفيديو، تابعونا الأخير ودعمونا بلايك. الدولار الأمريكي دار اليوم 2,060,000 للمئة دولار أمريكي، أما البيع يبالك ب2,090,000. البوندا الجنيه الاسترليني دار 2,490,000 للمئة باوند، أما البيع يبيعلك ب2,510,000. الدولار الكندي دار 1,500,000، أما البيع يبيعلك 1,520,000 للمئة دولار كندي. أما في بقية الولايات السوق الموازي الدولار الأمريكي تراوح ما بين 2,050,000 حتى 2,060,000 في الولايات الكبيرة، أما البيع يبيعلك ب2,090,000، تقدر تبيعو 2,070,000 إذا عندك مبلغ كبير 10,000 دولار فما فوق. أما بالنسبة للأورو في أغلب الولايات اليوم دار ما بين 2,230,000 حتى للربعين المبالغ الكبيرة، أما البيع 2,255,000.